are in Bakish for a new challenge. It's a Jeep versus Suzuki challenge on this track. So most of the cars are modified with V8 swap. It's a friendly challenge, it's not a championship. Let's check the cars. This is the only Suzuki Samurai competing today. It's a stretched Samurai on air shocks, 4 links, V6 engine and hydro steer. This is an LS swapped Jeep TJ on JK axles, ORI Struts suspension, RCVs, hydro steer, stretched longer wheelbase. Very nice TJ. This is a YJ on 40s boggers, V8 swapped, hydro steering. The second black YJ on 42s boggers, leaf springs, V8 350 TBI, old school Jeep, Dana 60s and 14 bolts. جاء الورا جاء الورا قرب لعندي قرب لعندي قرب هيك عندي شوي بس قرب خليك رامي قرب هونيك اشلاء قرب قرب هيك هونيك قرب شو الفرق؟ عندي قرب الله يكفي قرب ايه يلا اطلع على الصخر قرب يا فريم خليك ورا حد يشرب على الفريم قرب لعندي شوي شمال عندي يلا روح يلا هي طلعت يلا روح يلا قرب على طول روح ها حد على الفريم قرب يلا روح لا لفه يلا اسرع جيب وقت يلا روح
ليش عم يصير؟ بتضوي له عليها انت للي ما بدك اياه، بتضوي عليها بالاحمر بتطلع. زين شوي يا اخي لا تزحف. قرب يلا قرب يلا اطلع شيله يلا رطة
كثير. يعود بشيل ومن هالكادر بشيل روش واحد عندي طلع فيي يا زلمه عرف قرب العين شوي انا بتنزل كلها ورا شوشو انا بتنزل قرب ورا مش مين معه بطيلات؟ قرب شوي علي نزل مثل ما نزلت عم بيبعطي اللوك يلا فوزي قرب رامي قرب يلا قرب اتمنى يلا مثل ما عنا خليك شوي بس لك يمين شوي قرب يمين رامي يمين ايوه قرب لف شوي يلا قرب يمين قرب بدك تنزل فيا؟ لا ليش لا؟ اشتغل مشيت ليش بالعكس قرب هاي انت نزلت فيا شوي ايش بدك؟ قطع شوي جواناش ينزل الدنيا بوارك تحت ما هي بوسه جالس عمل لك اي هاي اي يمين عليك خليك هيك شوي عليك هاي شوي
هونيك بعد هونيك شوي. جيبها الحين. لا ما بيأثر قرب لا قرب شوي قرب لف عليه ضلك يا شيخ. هو بده يقشر ولا واحد. خليك انا قطعت كلها صوبك لا هيك تقلب ناس. قرب لف يمين وارجع. لا ليش بيرجع؟ يحط سنتر ما تحط. ايه قرب يمين قرب اطرش على خيك. هيك واو يمين عند ما فيك. قرب جلس يلا قرب. شو ايشك مش ايشك. يمين بس يا شوي روح يمين شوي يمين. يلا روح صل. يلا طلع واحد. رامي غير يلا بس جلس شوي جلس شمال ايوه هيك. جرب روح عندك ناس بس طلقه تتعيس. روح يلا حط زيادة شوي يلا روح.